احنا جايين هنا نطور في التعيين بخصوص الدفعات المفرطه باعتبار ان دوت مكسب من ثوره يناير 2011 اللي هو تم التعيين فيها الدفعه الاولى 2002 حتى 2013 وعند 2014 واقفين مش فاهمه ايه السبب. تمام، دلوقتي احنا دلوقتي ماجستير دفعتنا تم تعيينه ماجستير دفعه حتى ماجستير بعد اللي هو اعتماد 2015 تم تعيينه. احنا فين ده كله؟ احنا ايه الاولويه؟ يا سياده السيسي يا رئيس الجمهوريه اللي احنا انتخبناك حضرتك فين؟ مش حضرتك قلت ان احنا من ان انتوا اوائل جيت كرمتنا في السنه بتاعت 2014 وحضرتك قلت ان انتوا من حقكم تعينوا فين؟ فين تعيننا؟ فين حقنا؟